رجعنا لكم مقطع جديد في لعبة رايز اوف كينجدم في حدث كثير مهم. اتوقع هو من اهم الاحداث او اهم حدث في لعبة رايز اوف كينجدم بالنسبة لي وبالنسبة لكثير من الناس اللي بيعرفوا شو هو الحدث. حدث اللصوص. طبعا هون انا لو تشوفوا انه انا ما معي ولا نقطة، بس انا فعليا عامل 2500 حقيبة، يعني تقريبا باجي ترتيب 18 على 8 ممالك. تمام، هنيجي هون نشوف الحقائب. هيو. تمام، انا هون عامل 5 جيوش عشان انا اسهل او ما اطول الفيديو، خليتهم جاهزين. ال5 جيوش اللي راح اضرب فيهم راح اورجيكم اشي كتير سريع. بالنسبة للقادة، انت لازم يكون عندك قائد تانك، سواء بتضرب مع اصحابك او بتضرب لحالك. تمام، انا 90% او 95% من ال 2500 مخطوطة انا جبتهم وانا بضرب لحالي. طبعا لوهار 184 الف انا ما رجعته على القلعة من الصبح. انا تقريبا بسجل المساء، انا من الصبح ما رجعته، فطول النهار بضرب فيه. و134 184 الف فهو تانك جدا لوهار مع ريتشارد. تمام، هون انا لانه ما عندي جيش كثير فحاولت اني أعمل شغلة في القادة، حاولت أعطيهم شوية معدات سرعة للقادة البطيئين، على أساس إني أنا أوازن في سرعتهم معي، أكون شوي سريع وأوازن فيهم. في شغلة كثير مهمة للناس اللي قاداتها مو قوية أو قاداتها شوي ضعيفة، ممكن إنه هو ياخد حجر بف، سواء من عند المعبد المفقود أو أنا لأني بزون 1، فهاي الحجار اللي جنبي ممكن ياخد حجر هجوم دفاع صحة. بإمكانه ياخد استعادة نقاط حرب. بإمكانه ياخد سرعة مسير، خبرة القائد المكتسبة. فهذا الاشي كثير بفيده لو هو عنده قادة لسه مش ماكس، بيقدر يطورهم بشكل سريع من اللصوص. تمام، أنا هون بزون 1. انا بفضل لعبة اللصوص انك انت تبعد عن زون 3، لانه بكون في كثير ناس، فما راح يكون في كثير بربر، الكل راح يضرب. تمام، فانا طلعت على زون 1 على اساس اني انا اقدر اضرب اكبر عدد ممكن من اللصوص. تمام، في بفات التحالف كمان. طبعا هذا التحالف مش ماخذها، دخلت عليه حاليا. في شغلة بدي اورجيكم اياها، اتوقع يعني هي نسبتها كثير منيحة. هاي. تمام، هاي بتعطيك زيادة بنقاط الحرب او سرعة استعادة نقاط الحرب 20%، وسرعة علاج 20%. انا بشوفها كثير مفيدة. لو جينا هون احنا ضغطنا على الانبوبة تبعت نقاط الحرب، ببين عنا قديش مكافأة استرداد نقاط الحرب زائد 20%. تمام، لو اخدناها بتصير 40%، فهو بالضعف. تمام، خلينا نبدأ في الضرب بشكل مجموعة والضرب بشكل فردي. الضرب بشكل مجموعة راح يكون على هذا النحو. تمام، هو مركز معي. لو شايفين انا بعت لوهار عطول تانك، بعدين عملت هجوم عن طريق الكبسة، فهو اشي كثير سريع لانه البربر ما راح يتحمل. شايفين قديش ما اخذ ثواني، على اساس انك انت تضمن انك انت تاخده بال5 جيوش او تضربه بال5 جيوش. تمام، لو كان الجيش مثلا لوهار تانك اوكي، بس عادي لوهار وريتشارد لو حتى انا معهم فرسان، مثلا انت شخص عندك فرسان كثير، بيكون الموضوع احسن الك لانه السرعة بتفيدك، او ممكن تاخد حجر سرعة. هون نفس الاشي ضربنا. تمام، هسا بدي اورجيكم لما اضرب لحالي. انا طبعا 90 او 95% زي ما حكيت انا جبت الحقائب هاي لحالي، يعني تقريبا 2300 انا جبتهم لحالي من غير مساعدة اي حدا. ليش جبتهم لحالي؟ لانه ممكن صديقك او حدا من اللي معاك ما يكون فاضي
لفترة معينة وانت كنت فاضي في هاي الفترة، فانت ما الوقت بمر وانت بتستناه، فانت لازم تشتغل. فما في اي مشكلة انك تشتغل لحالك. طبعا هون بتبدأ اول اشي بلوهار، لانه تانك على اساس انك انت الجيش ما تستهلكه اللي معك. بعدها بتضرب الجيش. لو ملاحظين هون انا مستعمل كل القادة لوهار، بوديكا، بيلاساريوس، كيرا، كلهم قادة عندهم حفظ سلام، فكلهم قادة آه، بيعطوا خصم على نقاط الحرب اللي هي في الشجرة موجودة تبعتهم. هذا الاشي بوفر عليك نقاط حرب، بخليك تستمر اكبر وتضرب اكبر عدد ممكن من البربر. اتوقع هيك الفكرة وصلت. في فكرة ثانية كمان أو شغلة ثانية بحب أضيفها، اللي هي المزارع. ممكن شخص معاه جوالين وعنده مزارع ممكن يستفيد منهم بشكل كثير كبير. لو مزرعة واحدة أقوى مزرعة منهم وفيها نقاط حرب، ممكن يستفيد، ممكن يضرب بالثنتين بنفس الوقت. ممكن لو هو شخص كتير أكتف على اللعبة ما بسكرها طول اليوم، ممكن إنه يخلص نقاط الحرب تبعونه الموجودين معاه بحسابه الرئيسي ويروح يضرب بالمزرعة. هذا الحكي طبعا رح يحتاج انه لو مزرعته ما كانت قوية، ما عنده تي فور، رح يحتاج انه يستعين بحدا من اصدقائه يضرب معاه اللي هم ما خلصوا نقاط الحرب. هاي الحركة شو بتفيد؟ بتفيد انه انت سرعة تبديل المخطوطات. هون انت مثلا لو التحالف عندك ما كان حاط المخطوطات اللي انت بدك اياها او ما بتاجرها معك، انت بتقدر تبدل مع مزرعتك، فأنت مش بحاجة إلهم. واحد اثنين، الموارد اللي بتحصل عليها من البربر أو من جوائز نفس اللصوص الصناديق الذهبية بتقدر أنت تحولها لمزرعتك. حتى التسريعات بتقدر أنت ترفع فيها السوق عشان يخصم من الضريبة. عندك جواهر بتشتري فيها نقل للمزرعة. كل إشي ممكن تستفيد فيه في حدث اللصوص حتى في المزرعة. تمام. في حالة عدم وجود نقاط حرب، احنا بنيجي هون مثلا بختار عندي واي اس جي ماكس. ممكن انك تختار حدا ثاني غير واي اس جي، ما في مشكلة، بس بفضل في هاي الحالة ما تكون حاط كيرا زيي، تكون حاط يا لوهار اذا كان ماكس او ريتشارد 5/5، ما في مشكلة. آه لانه بتحتاج لجيش تانك، انت عشان يطول جيشك انت بحاجة لجيش تانك. زي ما شايفين هون في كمية بربر او لصوص خلينا نحكي جنب بعض. اتوقع هاي الطريقة كثير منكم شافها، اللي هو ممكن تستعملها بالكيفيك عشان تجيب نقاط شرف اكبر. فالطريقة معروفة اتوقع، وبنفس الوقت احنا بنشرحها. بنيجي بنضرب هون، بنسحب شوي لورا عشان ندخل جوا دائرة واي اس جي. اللي ما عنده واي اس جي ماكس انا بنصحه يستخدم اثفليد. اثفليد كثير رائعة، كيرا ممتازة، كيرا من القادة اللي الناس ما بتركز عليها. تمام. انا ركزت عليها يعني انا عن نفسي ركزت عليها متأخر بصراحة، مش من بداية الحساب. فهي قائد جدا رائع، هي اقوى قائد ملحمي للرماة من غير منازع، يعني اقوى من كوسونوكي، اقوى من هيرمان. تمام. زي ما انتم شايفين هون، حتى اني انا مثلا ممكن استنى على هذا قبل ما اهزمه البربر واروح اجيب البربر الثاني اللي هو هون. تمام. زي ما انتم شايفين مهارة واي جي برضه راح تجيبه. هون انا ضربت 3 لصوص وبربر عادي كمان، اف 30 نقطة بس. تمام. الثلاثة لصوص ممكن ينزلوا لك حقيبة او حقيبتين، ما اتوقع اكثر من هيك، لان اللعبة حاطة نسبة للحقائب 50 او من 45 ل55%. يعني الخمس هجمات او الخمس جيوش لما تضربهم على بربري او على لص من اللصوص، هم بيعطوك يا واحد يا مرات ولا اشي كمان. يا اما 3 يا اما 2، مرات بيعطوك 5. بس هم اللعبة اصلا بتكون متوازنة. يعني انا خليني احكي هون، انا تقريبا ضارب 5000 بربري
أو 5000 لص تقريبا، هي بتعطيك النص بالضبط. في شغلة عنا برضو مهمة، أنا شفت كثير أسئلة منها اللي هي كيف أحصل نقاط الحرب. نقاط الحرب بتجيك من المتجر الفي اي بي بموارد بطعام، بتشتري هون تقريبا اللي هم 3000 نقطة. في شغلة ثانية، ممكن أحداث تيجي فيها نقاط حرب، هيها مثلا زي هذا الحدث، في أحداث مشابهة بتيجي بنقاط حرب. الشغلة اللي بعد هيك طبعا بالحاكم الأعظم ما بنحسب نقاط اللصوص، تمام؟ بالحاكم الأعظم ما بنحسبه، عشان احنا نكون برضو فاهمين. مش لكل الأحداث بنحسبه لأحداث معينة. مثلا مخطوطات الكريم بنحسبه، أحداث البربر العادية بنحسبه، بس الحاكم الأعظم ما بنحسبه أبدا. الأحداث الموسمية برضو بنحسبه. نقاط الحرب حكينا من متجر في اي بي. الأحداث ممكن من تحالفك يضرب حصون. هون طبعا احنا ما عندنا حصون لأنه في لصوص شغال. الحصون بتعطيك 50 نقطة حرب، طبعا بشكل عشوائي مش دايما. في كمان للناس اللي هي بتشحن قليل أو بتشحن كثير، في واحد من الصناديق اليومية هون بيعطيك 500 نقطة مقابل 3 دولار مع باقي الحزمة أو القائد اللي أنت بدك تشتريه. ما في غير هيك. راح تقدر تحصل نقاط حرب غير أحداث الكيفيكي طبعا. ما راح تبين عنا هون، إن شاء الله راح نشرحها في المرات اللي راح تيجي إن شاء الله. أنا تأخرت شوي عبال ما أفتح الحقائب. بتوقع الخطأ، يعني هذا شوي خطأ مني، بس أنا تأخرت في التصوير، فكنت حاب إني أنا أصور لكم إياهم قبل ما أفتحهم. بفضل هم اللصوص يومين، بفضل أول يوم أنت تفتح فيهم الحقائب مثلا بالليل، أو تاني يوم الصبح تفتح الحقائب، وبعديها تبلش تضرب وكل 100 تفتحهم. لأنه أنت عندك هون ممكن تنحشر في موضوع الحقائب، ما تقدر تصرفهم مع أصحابك أو مع المزرعة أو أنا هون قرب شوي ينتهي اليوم عندي وبرضه ما فتحتهم، بس إن شاء الله إنه راح أفتحهم وراح أبدلهم. طريقة فتح الحقائب راح يكون على شكل سبعات زي هيك، عشان انت ما تستهدف نوع واحد بس. يعني لو شايفين هي اجى منها لحالها 4، انا لو فتحتهم كلهم ممكن يصير في هذا الموضوع، يجيني واحد مثلا 1000 حبة والباقيين شوي شوي، فما راح اعرف اصرفهم. فانا بفضل 7 6 5 10. شايفين كيف انت كل ما قللتها كل ما ايش بتاخد مخطوطات مشكلة اكثر. تمام. ان شاء الله انا راح انزل لكم الفيديو الثاني في باقي تكملة المخطوطات بعد ما خلصناها، مع تبديلة الصناديق، تبديلة الصناديق كاملة، قديش صندوق طلعنا. راح اعطيكم كمان ميزانية كاملة، قديش انا حصلت موارد، قديش انا تسريعات اخذت. حنزل لكم كل اشي بالتفصيل، حتى الجواهر قديش انا قدرت اخذ. مثلا من الضرب الفردي انا اخذت 6000 جوهرة و400 من هي ام العشرة، هذا بس من ضرب اللصوص. ان شاء الله بس افتح الصناديق كاملة راح احكي لكم انا شو اخذت وقديش صرفت نقاط، وراح اعطيكم ميزانية اليومين تبعت اللصوص كاملة.